السلام عليكم. هوفر غنية عن التعريف. هوفر دائما تسابق الزمن في تطوير المنتجات متاعها وتلبية رغبات أو طلبات الزبائن. هوفر الفلسفة متاعها هي تسهيل الحياة، يعني تصير الحياة سهلة بالنسبة للمستهلك، وحتى كيفية استهلاك المنتج، سهولة في الاستخدام والاستعمال. اليوم هوفر توجهت نحو حاجة اسمها وان باور سيستم. وان باور سيستم أنه المكانس كلها تشتغل، المكانس اللاسلكية، أقول المكانس اللاسلكية كلها تشتغل ببطارية واحدة. يعني لو البطارية متاع المكنسة هذه حبيت تشغل بها مكنسة ثانية لاسلكية كمان، بغض النظر عن بلايد بلاس ولا بلايد ماكس، يعني فيه كمان الباوجات تقدر كمان تستخدمها، وعندك سبوتليس كمان لاسلكية تقدر تستخدم نفس البطارية، ما في داعي تشتري بطارية ثانية، نفس المقاس ستاندرد سايز. فاستخدام المكانس اللاسلكية تسهل عملية التنظيف، تقدر تتنقل في أي مكان من البيت، حتى السيارة تصور يعني تقدر تروح وتخرج تنظف السيارة متاعك بالمكنسة اللاسلكية. اليوم عندنا بلايد بلاس وبلايد ماكس، وإيش الفرق بينهم؟ خلينا نشوف الميزات متاعهم. هنا يقول لك dust vault 3 stage filtration، يعني 3 مراحل للتنقية في الاثنين. versatile cleaning، يعني تعدد الاستخدامات في أي مكان، تقدر تستخدم المكنسة متاعك في جميع الحالات. one power removable battery، يعني بطارية قابلة للفك، ونفس البطارية تقدر تستخدمها زي ما قلنا في كل المكانس اللاسلكية. هنا عندنا براشلس موتور، بس هنا ما فيش براشلس موتور. بلايد ماكس فيها البراشلس. ولما نتكلم عن البراشلس طبعا هو في فرق سعر بين هذه وهذه. البراشلس هو محرك يعتمد على المغناطيس، يعني فيه حلقة مغناطيسية اللي هي ستاتور والروتور. طبعا الستاتور اللي فيه الكويلز ثابت، والروتور هي المغناطيس اللي في شكل حلقة وهو اللي يلف. طيب ايش الفرق بينهم؟ بين البراشلس موتور والموتور العادي اللي موجود في البلايد بلاس. أول شيء البراشلس المحرك بتاعه قوي، ولهذا تعطيك قوة أكبر اللي هي بلايد ماكس. ثاني شيء صوت خافت، صوت أقل. ثالث شيء خفيفة الوزن مقارنة بأدائها أو بأداء المحرك. المحرك يعني خفيف الوزن، لما يكون المحرك خفيف الوزن المكنسة تكون بالتالي خفيفة الوزن. لا يحدث تشويش كهرومغناطيسي نتيجة احتكاك الفحمتين، لأن المحركات العادية التقليدية تشتغل بفحمتين، والفحمتين هذول تتلامس اللي هي الصفائح النحاسية، فتعمل ما يسمى اللي هي شرارة، والشرارة هذه تكون تردد كهرومغناطيسي يشوش على الأجهزة الإلكترونية، خاصة الجوالات إلى آخره. لا يحتاج إلى صيانة. براشلس موتور ما يحتاج إلى صيانة، ما يحتاج تغير الفحمتين، وعلى فكرة الفحمتين كمان تخرج رائحة. براشلس موتور بدون فحمتين بدون رائحة، لا يحتاج إلى صيانة لتغيير الفحمات وتنظيف الصفائح النحاسية. والعمر الافتراضي نتاعو أطول.
طيب في كمان ميزة أخرى إضافية موجودة في البلايد ماكس اللي هي القطعة هذه اللي هي ميني موتورايزد بات تول كومباكت سبيس كلين. يعني الفرشاة هذه إضافية لتنظيف الوبر والشعر نتاع الحيوانات الأليفة. الميزة هذه مشتركة. داست تراكر ليد هيدلايت اللي هي لمبة ضوئي تضيء تحت الكنب والأماكن العتمة حتى تقدر تشوف الأوساخ. نفس البراش يعني ديول براش، هذه واحدة وهذه اثنين، وهذه واحدة وهذه اثنين للتنظيف. والآن خلينا نفتح. هذه هي الملحقات. عندك البطارية، عندك الفوهة متكونة من فرشتين خرسانيتين ثلاثية الحركة يعني مرنة. عندك هذه العلاقة تقدر تعلقها في الحيط المكنسة نتاعك بعد ما تخلص. الفرشة هذه نتاع الكنب والستاير، وعندك هذه الفوهة للشقوق. هذا المحول أو الشاحن، وهذه العصا. على فكرة العصا ممكن تستعملها الستاير بيكون المكان بعيد أو أرضيات، أو ممكن تستعمل مباشرة. عندك كان سيارة كنب يعني تقدر ما تستخدمش هذه وتستخدم مباشرة الفرشاة، اوكي، او فوهة الشقوق، اوكي، او ممكن على طول تستخدم هذه، اوكي. شفتوا زي ما انتم شايفين. سهلة التركيب وسهلة الاستخدام هذه الحاوية اوكي. وتركيب البطارية طبعا تشحنها بعد ما تشحنها في الشاحن. هنا طريقة الشحن، اوريكم طريقة الشحن، اوكي. خليها تشحن، بعد ما تشحن تطفي. طريقة التركيب 1 باور، هذه تشغل كل المكانس اللاسلكية للهوب، اوكي. في عندك زرين، الزر اللي هو الاون اوف، اوكي، وهذا التسريع او تقوية الوضع القوي. اوكي، شوف هنا لما نضغط على هذا الفرشاة هتلف. شفت؟ اللمبة تشتغل، لا نقدر نزود. شوف لما نضغط على بلاس نزود في قوة الشغل.
نلاحظوا أنه المكنسة متاعنا تشتغل بتقنية اللي هو الإعصار. تقنية الإعصار طبعا طريقة الفك سهلة بس، وتتخلص من الغبار بضغطة الزر. بس احنا خلينا نشوف عملية الإعصار، وخلينا نركز على الحاوية. شوف هنا حنركز على طريقة حركة الأوساخ داخل الحاوية الصغيرة. شوف هنا الحركة الإعصارية هذه، شوف كيف الأوساخ تبرم وتلف في الحاوية. اوكي، الميزة بتاع تقنية الإعصار أنه ما يحتاج إلى كيس، بدون كيس، يعني بس تتجمع الأوساخ كلها وتتخلص منها. وفي النهاية يعني على فكرة تقدر تغسل كل كامل الوعاء. طريقة كمان فك الفلتر. طبعا الفلتر هذا مهم جدا، هذا بعد فترة لما تشوف أنه تراكمت الأوساخ فيه تنظفه، هذا قابل للتنظيف. بس انتبهوا لهنا، بعد ما تنظفوه خليه 24 ساعة حتى يجف، وبعدين أرجعه للمكان. اوكي، عملية التنقية يعني 3 مراحل. عندك المرحلة الأولى اللي هي مرحلة التنقية الإعصارية، وعندك الفلتر هذا، وعندك الفلتر هذا للتنقية. طبعا يشفط بنسبة 99%، 99%، ويحافظ على هواء نقي، يعني هواء عادم نقي يخرج من المكنسة، تستنشق الهواء النقي. ليه؟ لأن عملية التنقية داخل المكنسة. طيب خلينا نشوف البراشلس. خلينا نشوف الحين البليد ماكس. هذه هي البليد ماكس، نفتحها ونشوف الملحقة الإضافية نتاع الحيوانات الأليفة. اوكي، ايوه نفس الشيء، بس اللهم البراشلس موتور اللي تكلمنا عنه، والملحقة هذه الإضافية للحيوانات الأليفة. وبعدين على فكرة تشتغل بمحرك صغير سمول موتور. هنا التغذية متاعه، شفت المسمارين ها يغذي بلاس ماينس، يغذي المحرك هذا الصغير حتى تشتغل الفرشة هذه وتنظف. فأهم شيء في البليد ماكس اللي هو براشلس موتور. براشلس موتور أهم شيء لأنه يعطيك قوة أكثر، صوت خافت زي ما شرحنا، ولا يحتاج إلى صيانة ولا يحدث تشويش على الأجهزة اللاسلكية وعلى التلفزيون إلى آخره. وإضافة الملحق القطعة هذه اللي هي ميني موتور براش مزودة بمحرك صغير براش للوبر والصوف والشعر اللي داخل السجاد. لأن هذه الفرشاة هذه تدخل الشعيرات نتاع الفرشاة هذه تدخل داخل السجاد وتخرج الوبر والصوف والأوساخ والغبار والأتربة وتشفطها.
شكرا لكم، وإن عندكم أي سؤال لا تترددوا في التواصل معنا. شكرا لكم، السلام عليكم.